أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه واكتب له عليه الصلاة والسلام. يا سان نسمع عدده فيه مطلقا بشارة خالدة أبدا آمين. وهب لكل من يخلقه سعادة بركة وعافية في الدارين آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بآخر الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم أبدا بهذه المقدمة. وأدخل السرور عليه صلى الله تعالى عليه وسلم بها وانفع بها كل من أحبها وكل من امتنع بها أو أعان على تمثيلها آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سمعته محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قادر الأمان. الحمد لله على الكتاب مع شفيع المسلم التاب سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته والصورا. ثم الصلاة الله وسلام على الذي مني له أقلام سيدنا شفيعنا مقدمي عند الذي تكون لديه خدمي. محمد وسيلتي وجنتي من الأعادي والأذى جنتي. وآلي وصحبه الأبرار في الآل والمال بتكرار. هذا وقصدي خدمة تقرب عين النبي بها كما تبرم. نويت من زمان خدمة تسر مصطفى به كفيت ما حصر. حضرت من رب البرايا خدمة لمن بجاي كفاني خدمة. أمد على خراج من درار وكل سوء وعناء وفرح. أذكر شكرا يجور كيدا بسر ولا يجور نبي كيدا. أذكره شكرا يجر سيدا بسر ولا يجور نبي كيدا. حمدا وشكرا لا سما غرورا رب الورى وسنسى الغرورا. فقمت نازما لذي المقدم مصليا بها حراما قدما مرتجيا كوني خديما أصنام. وأن أفوز بالمقار الأصنام ملتمسا من مالكي أن ينفع بها الذي يريد أن ينتفع. جعلها له بجاه المصطفى صلاح لي بسلام يصطفى.
نظما مباركا يقي العصابا كما الذي كابدني عصابا أرجو سفا عابدة لله مع الكتاب ورسول الله سمعت جالبة المراقب في عاجل كعاجل براقب قد انصرفت للمراد قائلا مع صفائي بائدا أو خائلا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك راجي بين يديك مصليا مسلما على أكرم الخلق لديك خائلا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا أمرتنا بأن نصلي على سيدنا من البرية على مصليا سيدنا من البرية على سيدنا من البرية على أمرتنا بأن نصلي على سيدنا من البرية على محمد ومسلم على يا باقيا أبقيت سرمدا هلا فسرمدا سلي وسلم يا كريم عني علي ولتخذ لي ما أروم صل علي في جميع الآل مع سلامه والسجود صل عليه في جميع سلم مع سلام والتودي العظيم اغفر لكل مؤمن ومؤمنة مغفرة لكل خير مؤمنة واغفر لكل مسلم ومسلمة مغفرة تعصم من سلمة واغفر لكل محسن ومحسنة مغفرة لهم تقود حسنة يا الله صل أبدا وسلم على النبي سبقه خير الإمام سيدنا محمد والآل وصحبه الآل وفي المآل يا من بيستعص خير الأنبياء من الليل خبز الأنبياء يا من بيستعص خير الأنبياء من الليل خبز شر الأنبياء سلم تسليم على النبي والآل وسجود ثم الدين يا من الناس من عصمت خير الله وسلمه وصمت صل وسلم كرمة عليه في آله والمنتمين إليه وصل يا رحمن بتسليم على الذي بعث ذات لين سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل يا آمرا غير واقع الصلاة كما وصمته بها والحسبلان صل عليه وسلم كلين في الآل وصحبه معا وسارين وسل يا رحيم بسلام على الذي تسره أحلامي سيدنا محمد والآل وصحبه يا من جاد في المآل يا خير منزل البقاء بأسفلا وخير منزل الحباب بسملا وسل بتسليم صل عليه بتسليم فاقا سل بتسليم على من فاقا في خلقه وخلقه اتفاقا سيدنا محمد والآل
وصحبه في الآل والمآل كما بك استعاذ من سيطان ونور القلوب كالأوطان وفي بارك وفي صعبا غالي ومطري صعبا وانصر علينا بركات البسملة وارزقنا عن قسوة بعظلم وانصر علينا بركات الفاتحة واجعل جلاءنا لحسب الماتم وارزقنا بجمال مختار لنا بحرمة نبي المختار وسل سرمدا عليه بسلام كما إليه خط أفضل الكلام وتكفنا بألفك وسيما يستحاف منه يا معوث وتكفنا بعيني كل العين وكل ما لم ضره يا معين وتكفنا بواري كل وارزقنا عن جالبات لغوت وارزقنا بذلك كل ذل وعن حرم أخننا به وارزقنا بلا عن سواه وكل ما لوجه نواه وبالبقية الحروف هب لنا فضلا به يغبطنا من قبلنا وهب لنا بعقباء البسملة والسين والميم سور الكملة وهب لنا بالباء في الدارين ما يسمع العارين والنارين وهب لنا بسني سعدا هلال ولات وخرهاد وهب لنا بميم ملكا يسر وبيسير أخننا عما يسر وهب لنا إرانة بالألف بخير مشيان والنبي المالكين وهب لنا بلام يسر عاجلا مع بشعات وبصا آجلا قد قلت لي بالألف المقفيين إلى المقامات العلا بطيهم وزل سرمدا بتسليم بلا نهاية مع نبي قبلا سيدنا محمد والآل وسبحانه وسيد ظالم بحرمة مغفرة المنيئة سلم على من جاء بالشريعة سيدنا محمد وسلم والآل وصحبه وكل مسلم وارزقني أن تعوذاته يا واحدا في وصفه وساته وبجعله وجد بإسمام لي من الضر وكل واسمام بحرمة البسملة المباركة يا مملوك الخلق بلا مشاركة صل وسلم سرمدا يا الله على نبينا ومن والاه سيدنا محمد والآل وصحبه يا مقام عالم وليعطيك دوام البركة بخير مسلك وخير مسلكم والتغني بها كزاناتي والتك بخير عن بصار جات والتغني بها كزاناتي والتك بخير بصار جات وليبارك بجميع الحركات وزكاة وجعلنا بركات يا من بتعز من إبليس وكل شيء خطأ وتفليسا لك سكوري بعد حمد خالد يا عاليا عن ولد ووالد
أجب لغير جهتي شيطانا وليرشي وثني أوطانا بحرمة الأليف في التعاوز قلد لي العصمة يا معيسين بحرمة العين تجاوز أبدا أمن جلوس بي حيث أبدا بحرمة الوالي إلي وجها ما رمت منك كرما مرتجها بحرمة ساليسي لكل من يسوءه بسري من أبناء زمن بالباء واليمين حبلي بركام وليلين باقيا بتركام وليا بالباء أنفعني بعد وليا بالآي أنفعني بعد ولي أدم خير رزق وصبات ومن بعقمي كل ممنوع من قصنا لي ولتكن لتكن لي ولتعين ومن بعقمي كل ممنوع من قصنا لي ولتكن لي ولتعين وضرب بحقنا كل من مرت لخير ما يضرني عشوات واشفن كل شيطان مريد بعارف شيطان لا نريد ولق خيري العين عن السرعان ضرا ولا تنله مني المرام وبسقاوة تردي شيطانا لخير ما ملك أوثانا يسوءه مؤيسا من النفيس وليس يمني بكيد أو لفيس بداي وجتاب إلى خير جهات يا عبيسا بلا بألف شيطان أسب مزرعة لإسمه يا من قديم سجرا بناني ردا لناري جميل ما زمين كين وكل زمين بألف رجل أسب دراجة بيلو وزنش الشرام بلا ميل وهو ما تصرفي والتكفيني والفاجر برائي ردلو ما قصدا في من الضرر حيث رصدا بجميشم أن يميل أبدا لما يسوءني ومن لم ينبدا بيائه يسوقه لخيره الواحد الفقار مؤتي الخير بميمي ما انتعاه أولياء خيره وليسوق سهليا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا صل وسلم سرمدا على نبي سيد كل عقد ونبي سيدنا محمد وبارك يا واحدا في الملك لم يسارك ووجه شيطان والمكائد بخير لا تسرق الكائدا ولتكفني مفسدة وحسدا ولا تسوق لي فاسدا أو مفسدا وليكن في الحركات سرمدا والسكنات وحياتي أمدا وأيز العين من جنابي يا من له شكري سائد نابل والتقني ما سامي بمعزلة وليكن مباشرا بالبسملة وليهد باي أنسن الضخاء أعجوبة لكل نهب سبقا وليهب بسين سرا وصمعا يا مغني عن كل من تعصمعا وليهب بالميم وما سطر مني من التي يودي بالقرار
وليا يا رب إكرام أحد بألف الله الكريم المتعب ولي بلمين حبل الفين منك جميلين معا شرفين ولي بلا عيبة الجميل يا من لم ترد لي الصميم داري في الرحمن إجابة قد يا بدي من جاد في النجابة ولي بلاني لسانا صدق وقل لي أبدا حسانا ولي بلاي رضوانا يدوم من غير سخن وعناء يا خدير ولي بلاي صنبارا يا من لبابي أتيت الطارعا وليا بميم ملكا عاجلا بلا حساب ثم ملكا عاجلا ومدلي بالألف المطلوبا يا واحدا لين للقلوبا وليا بنون نورا يسعون ومنك نفع بردا لا يطعم وليا بألف ريم إكرام الحب وذي الترهيم وليا بلسان سكر وردا بلام وري وخذل الخرضاء وليا بهائي هباء مخن يوالي من يسكباء وليهب بيائه يسرا بلا مصر وكل يسكر واقبلا وليهب بميمه ما هو الغيوب جميعها بيان وعلما بالخيوب يا ربنا صل وسلم سرمدا على النبي ورسول احمد وآله وصحبه والانبياء والمرسلين ولتكن لي ربيا وجل بأخي وجهك الكريم يا غائب العصمة والتكريم وربط اللسان غير بركات وزكاة اذكر من قرأك يا ربنا يا ذا الأراضي والسماء سيدا من تسليم صنع على الذي ختمت وسلام سيدنا محمد المعصوم وآله وصحبه ووجهه يا من له في سرمد توجهي كل عدو لسوى جنابي يا من له حمدي يشاهدنا به وانصر علي البركات دون ضر كل شيء يكف كل ماله يا سارفا خذلي خذنا بما يا من كفاني بالنبي سادنا كما جادي وبيوت المريم جاءتها خير مشاين راضيا سل بتسليم بلا انتهاء على النبي لا يشلوين سيدنا محمد والآل وصحبه بلال والمعالم واجعل خلامي ومدادي للإله وللرسول جنة عن كل الأمر واجعل كتابتي كالأحمال السالات ليقود آمالي واجعل وجهك الكريم ختم بركة للولسات واجعل بجاه المصطفى روفي من أعظم الغرور والمغرور واجعل بجاه المصطفى روفي من أعظم الغرور والمغرور واجعل لي نسمي فوق صومي وسيئي من مانعات لومي وخلد تفسير والتامين لأبدا موردا آمين يا ربنا يا ربنا يا
صلاة بسلام سرمدا على الذي سميت محمدا وآله وصحبه سوي التقى يا غافر الذنب وواهب ارتقاب سل بتسليمك ربا حميدا سل بتسليمك ربا حميدا على الذي سميت بأحمدا والآل وصحبه وكل مستقيم يا من به هدى صراط المستقيم وصل يا رب الروح المعامد على معصم ثم عامد وآله وصحبه فضول يا كافي الإدراك والتبديل وسلم عليه وجل النظام باب إدام عيادك الإنسان سل وسلم يا حميد على الذي سماته محمود وآله وصحبه الأتباع يا واهب الرب مع اتباع وسل يا فردا له تويد على الذي سمعته أهيد وآله مع شياب المهتدين يا من به وهبت خير الدين وسلم عليه يا كريم وخذ إلي كل ما أروم سل وسلم يا رشيد على الذي به بدا ترشيد وهو الذي سمعت وحيدا يا واحدا قتلوا توحيدا وآلي وصحبه سادات يا من له عبادتنا عادات سل وسلم واهب السماء على معصم سماهما وآله وصحبه الكرمات الصالحين الكرماء معات وسلما يا قادر يا من إلى رضائه أبادر على معصم ثم عاشر ولا لوصف الذين باصروا سلم على الحاقب والطعام مع سلامك وسد جاها سلم على الحاقب وهو طه مع سلامك وسد جاها وآله وصحبه نجيلا يا من به عليتني نديلا سل على خير الورى ياسينا مع سلامك وسد تنسينا وآلي وصحبه الأئمة يا من يستنصر لخيركم وسليا وسلما يا خير على معصم سمعه طائر وآلي وصحبه رجال يا من مع كل حن أوجال سل وسلما يا مقتدر يا من إلى مرداتي أقدر على الذي سمعته تهور ولا لوصف الذين محروب وسليا سلام طيب على الذي سمعته بطيب ولا لوصف سوي مناخب يا غير من وجد تراخب سل وسلم يا مؤيدي على الذي سميته بسيدي سل وسلم يا مؤيدي على الذي سميته بسيدي ولا لوسف نجوم الخير يا ولدان ألفي للخير سل وسلم يا مجمل يا من يفي منك لي المعمور على الذي دعاته رسول كما بي منك أتاني زول وعلي وسبي وتجعلي سان
نظم أكبر رضا ينجعهم وآلي وصحبه وتجعل لسان نظم أكبر رضا ينجعهم صل وسلم من يا ولي على الذي سمعته نبي وآلي وصحبه الأقياسهم يا من ينمل بقياسهم صل وسلم يا سامع على المسمى برسول رمم وآلي وصحبه الأخيار يا من هداني بالأخيار صل وسلم يا ذا الكرم على النبي المصطفى المحترم والآل والأصحاب أهل النور يا من حماني عن التسنيم وسلم يا نافع يا من تفي منك المنافع على الذي سمعته بخير والآل والأصحاب آل سيم يا مالك تقد المجامع على سل على النبي اسمه جامع يا مالك تقد المجامع على سل على النبي اسمه جامع والآل والأصحاب أهل المجد وسلم يا مغنيا بالوجه يا من هدى وورد واقتفيم صل على نبي سماع مقتفل فآله وصحبه سموسي يا باقيا حما عن رموز وسلما عليه في الجميع يا خير هادي النافع سميع صل وسلم يا منير الصف على الذي سمعته مخفف وآله وصحبه المكرمين يا من لوجهه الكريم لا أمين صل وسلم خير حاد راحم على رسول منك بالملاهم ولا لمعشاب الأحباب يا مغنيا به عن الأسباب صل وسلم يا منيل راهم على النبي كرسول راهم ومالي وزبي سبيل الهدام يا مع كل وقلبي هدى صل وسلم يا أنيس الآمنين على الذي سمعته بكاملين وآله وصحبه وللأمل يسر مني يتقبل العمل صل وسلم على إبليل حبيبك المقدم الخليل وآلي وصحبه الوسود يا عاصما من ضرر الحسود صل على نبي تكثر أجري وباستسالك المدثر يا من بي أسلمت لي ما قد فسد محيصا مني حاصلا حسد وسلم عليه في الآل الكرام وصحبه يا من لي وجود بالمرام وسلم عليه في الآل الكرام وصحبه يا من لي وجود بالمرام صل وسلم يا مجمل على الذي سمعته المسمر وعليه وصحبه ما سبين وفرحا بنظم سار المخربين صل وسلم يا إلهي على الذي سميت حمد الله وآله وصحبه في كل وعندك يعني سرور الصالحين صل بتسليم ولي دائم على المسمى بحبيب العين وآله وصحبه مفضلين وعبدا ببشر المبجلين صل
صل وسلم يا إلهي على المسمى بسفي إلهي وعلى آله والأصحاب يا صبر وعلني اذكر واشكر رحمة سري صل وسلم يا إلهي على المسمى بالنجي إلهي وعلى آله والأصحاب أرباب النوال وبي بصرهم يا خير وعال وبي بصرهم يا خير وعال صل وسلم يا إلهي على المسمى بكلم إلهي وآله وصحبه سلهم يا من لخير يتوجه الأمم صل على خاتم كل الأنبياء وخاتم رسل الكرام ربيا وآله وصحبه وسلم يا من يوجه لخير الأمام صل وسلم يا مقيت النوين على الذي سميته بمهيب وآله وصحبه آل سبخي يا محيا من سيرته وتبخي صل وسلم يا حفيظا ينجي على الذي سميته بمنجي وآله وصحبه الأبطال يا ما ينكسر والمثال صل على نبي ثم صبر مسلما يا من غير مساكر وآله وصحبه مثل المروم يا من توكلت عليه في سرام صل على من اسمه مذكر يا ساكرا لديك حمدا يشكرون وسلم عليه في الآل نظام وذبي واذكر لديك سام سام صل على نبي سماع ناصر يا من بي إليه ينو ناصر وسلم عليه في الآل العصام وسبي وتتقبل سانسام صل وسلم يا نسير على الذي سمعته منصوم وآله وصحبه الأمصار يا حافظ المدن والأمصار صل وسلم يا منيل الرحمن على المسمى بالنبي رحمن وآله وصحبه المهاجرين وليهب كوني سرور ساكين صل على نبينا نلتجيبا مسلما وهو نبي التوبة ولا صاحب بالتكرار يا واهب الفلاح والأسرار صل على من اسمه حريص قبل عليكم حفظه الحريص مسلما وآله وصحبه وكل به على سوائل بهم صل صلاة معها تسليم على الذي سمعته محروم وآله وصحبه وبلغا نسمي إليه خالصا ليبلغا يا من له الأيام سهور صل على من اسمه سهير وسلم عليه في الآل الكرام وسنبيه يا من حور كترام يا باقيا كونك لي مساعد صل على نبي سمع سعيد وآله وسنبيه الأحلام بأنفع الإكرام والسلام يا من له البساط والتميل صل على من اسمه سهيل ولا لوسط سبيل باغ وسلما وآمنا آباغ يا من ملائكة صعود صل على من اسمه مسعود وآله وصحبه وسلم واسر بخطه صدر من تحلم إليك تبت توبة نصوحا وجل لساني في ذا فسيحا
يا من له الجمال والتكثير صل على من اسمه بشير وآله وصحبه وسلم واجعل بجاه رداك خلمي يا من إليه منك تاتي بصر صل على من اسمه بصر وآله وصحبه مع سلام واجعل كلامي في خير كلام يا من جرت مني له نصور صل على من اسمه نصير وآله وصحبه وسلم واجعل توالي في سرور العلماء يا من ينبي عبادك ينصرهم صل على من اسمه منصرهم وآله وصحبه وسلم يا من حماني حاسبا عن مسلما يا من فادي بي نور صل على بدر سماه نور والآل وصحبه وسلم سرمدا يا من يوجه لخيري كمدا يا عاصما كل من السراج سل بتسليم على سراج وآله وصحبه وبشره بزاهي النساء من خير البشر يا من يدي منك لي الرباء صل على من اسمه مصباح والآل وصحبه وسلم والتجد لي بكوني مثل كل من وجد يا من كتابه نسيت قودا صل على هاد سمعته هدى والآل وصحبه وسلم أبدا وبصر النبي من تعبدا صل بتسليمك يا خفي على الذي سمعته المهدي وآل ما سيا بالخير وبصرا بنصرة المبصر يا من به كليتي تنور صل على من اسمه منير وعليه وصحبه وسلم واضرب بطالب ستار العلماء صل وسلم يا مجيب داعي على الذي سميته بداعي وعلي ما أصحاب الكمل واذكر حقائد واذكر عمل يا من به لم ينوني حدوم صل على من اسمه مطعوم والآل وصحب أهل الاستفاء ما سرر من بأمان يصطفى يا من يجيئني بي وجيب صل على من اسمه تجيب وآلي وصحبه وسلم واكسب بتالي سكوك الخلمان يا من به للمخادة الأنجاب صل على من اسمه مجاب وآله وصحبه مع سلام ومبتال في العناء والملام وسلم وسلم يا حي على كريم اسمه حكي ولا لوسب سب السقاء ورفد خذ مع رقاء يا من بي لم ينعني حده سل على من اسمه حفو ولا لوسب سبي العناية يا من بي لم تنعني جناية وسلم عليه واقبل شكري والتعمني عن جالبات المغرب يا من بي ينقاد للمردي صل على من اسمه ولي مسلما عليه بالآل الكرام وسعد وسم قصاري من سلام وسلم وسلم يا خوي
على الذي سمعته حق قويم ولا لوسن بسبيل الختال يا حاسما كل من الأقتال يا من به ينوني التامين صل على من اسمه أمين يا من به ينوني التامين صل على من اسمه أمين وسلم بالنجم واجعل كتبه كالصا يري الغيوب دون عدل يا من به فارقني تخمين صل على من اسمه مامون والآل والأصحاب والمسلم واجعل به فدى الخيوب قلم صل وسلم يا أريم على الذي سمعته كريم والآل والأصحاب أهل صبر يا مغنيا عن ألم وصبر يا من به نجاته الكرم صل على من اسمه مكرم وسلم عليه في الجمام ولي أدب رداك محكما بلا حد وبلا خمول يا باخيا كنت بالمعمول يا من ينقاد لي تمكين صل على من اسمه مكين وسلم عليه في الآل وفي أصحابه بلاد ثم ما يفيه يا من به لم تنهني الفتان صل على من اسمه متين والآل والأصحاب بتسليم والبركات خذ إلى تعليم يا أكرم كونك لي يبين صل على من اسمه مبين والآل وسب سب الحياة مع سلام وكفني حنايا يا بأن لديك يذكر عمل صل على من اسمه مؤمل والآل وسب سب تارين مع سلام وتخلق أمرين يا من إليه حاج والوصول صل على من اسمه وصول وآله وصحبه وسلم وبتوالي سوى قرون سلما وآله وصحبه وسلم وبتوالي بدل سلما يا من به أمرنا وقوم صل على من اسمه سوخ وسلم بالآل والصحب معا وبالتوالي في المقامات اجمعا يا باقيا يتقود رمم صل بتسليم على ذي الحرمم والآل والصحب سوي الخطائم وكالكلين بلا خطائم يا خير منزل ألا إسكانه صل على المختار في مكانه والآل والأصحاب والتسلما كما ببعثه جلوت سلما يا خير راسخ وخير من يطاع صل على شيخ الفضل المطاع وآله وصحبه وسلم وبأهل القلب الذي تعلم يا من يعيش كل مؤمن يتيم صل بتسليم على هاد المتين وآله وصحبه إخوانه وسعل خير كل ذي عدوان صل على خدم صدق رما بصرى وسلم يا مديم النعم والآل والأصحاب وجه مكسيم أفضل توفيق وخير عاصم صل على قوس وقيس وخياس
صل على قوس وقيس وقياس وسلم يا من مع بلا ابتياس والآل وسب سوء المنافع وليكن يا خير معطي المنافع صل على هدية الإله والعروة الوثقى صراط الله ونعمة الله وسلم سرمدا والآل وصحبه صحيح مدى وفي جميع المسلمين يا عفيف ومني يقبل فكرتي ما لفيف أوصي سلاميك لعبدك المقيم محمد وهو الصراط المستقيم وعلى آله وصحبه وخلد حسنه كليتي يا من كفاني سلمه صل وسلم يا إلهي على الذي سمعت ذكر العين والآل وصحبه سوء المساكين يا من كفاني مكر كل ماكر صل وسلم يا إلهي على الذي سمعت سيف الليل والآل وصحبه كل سالم يا من كفاني بك كل سالم صل وسلم يا إلهي على الذي سمعت حسب الآي والآل وصحبه سبيل رضواني يا مغنيا عن الرضوان يا خير من ناجى ومن يراقب صل على نجم منير ساخب وآله وصحبه مع سلام وللجنان ليهب خير الكلام لوجهك الكريم أبلي للجنان سيرك بالقرآن طيب الجنان وسليا على الذي أعطى اتباع المصطفى والمنتقى والمتبع وسلما والآل وسابا وبسقاء أرجل سحابا وبيبذل كل حام وسلام من بي يريد مكانا سنه بكتابتي يا ربي كل متالع وجه ربي وبكلام وبالإزارة إذ مريدا يطلب الإنارة يا من يقود لي مختار يا من يقود لي مختار سل على من اسمه المختار وسلم بآله وصحبه وقد يجعل من منير نبيه يا من بي يجيئني سني صل على نور هو الأمي والآل وصحبه سبيل العود مع سلام خلطة سودي يا من بي تنخاذ لي الأجور صل على من اسمه أجير مع سلامك بالإمام سادي يا من دعائي سمام يا من له تسبيح والكفار صل على من اسمه جبار مع سلام بجميع الآل وصحبه في الآل وفي المال صلاة زناس نسيم الأكرم على أبي قاسم سي تكرم وآله وصحبه خير صلاة منك عن خبالي وارفع نسائي يا جودا وتعليمات ولا تردنه يا موسب العليل دم نظام إلى سيد عبد خادم ولا تردنه يا موسب الخليل سواك لم أرجو في سر وفي علان بحق وجهك حق
قبلي رجاء نيلي يا ربي كن لي وقل لي برضا خردي وما التمست بجاه المنتقى عنيلي صلي وسلم على المختار في الكرامة وبشرا نبينا أفضل الرسل صلي وسلم على المختار في الكرامة وبشرا نبينا أفضل الرسل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين yéen mbokkum taalibe bi mu ñëw Bassirou Niass moo ko doon jàng ci kër Serigne Ahmed Sey